تحت رعاية خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، وبحضور معالي وزير الصحة الدكتور عبد الله الربيعة رئيس مجلس إدارة الهيئة السعودية للتخصصات الصحية، أقامت الهيئة السعودية للتخصصات الصحية حفل تخريج 600 طبيب وطبيبة وعدد من الصيادلة ومتدربي برنامج التمريض الذين أنهوا متطلبات التخرج هذا العام وحصلوا على شهادة الاختصاص السعودية في أكثر من 40 تخصصا صحيا بمركز الملك فهد الثقافي بالرياض. يسعدني أن أنقل إليكم جميعا تحيات خادم الحرمين الشريفين حفظه الله ورعاه، والذي كلفني وشرفني بأن أنوب عن مقامه السامي الكريم في حضور هذا الحفل الذي تقيمه الهيئة السعودية للتخصصات الصحية احتفاء بتخريج 658 طبيبا وطبيبة وصيدليا وكوادر تمريضية الحاصلين على شهادة الاختصاص السعودية. وحملني حفظه الله التهنئة للخريجين والخريجات بهذا النجاح والإنجاز، ودعائه حفظه الله بأن يوفقهم الله لخدمة مملكة العطاء والإنسانية ومن يعيش على ثراها الطاهر. أيها الحفل الكريم، إن تشرفنا جميعا برعاية خادم الحرمين الشريفين حفظه الله ورعاه لهذه المناسبة تجسد مدى دعمه واهتمامه بالتعليم الصحي وارتباط ذلك بمسيرة التنمية الشاملة التي تعيشها مملكتنا الحبيبة بفضل من المولى عز وجل، ثم بقيادة راعي نهضتنا وقائد مسيرتنا خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين حفظهم الله، بسواعد وجهود أبنائها وبناتها الأوفياء. الزملاء والزميلات الخريجون والخريجات، يطيب لي أن أقدم لكم جميعا أجمل التهاني والتبريكات لحصولكم على شهادة الاختصاص السعودية، آملا أن تكون هذه الشهادة خير دافع لكم لبذل المزيد من الجهد والعطاء لخدمة هذا الوطن الغالي، وأن تضعوا خدمة المريض وكسب رضاه والمحافظة على صحته وسلامته نصب أعينكم، تمشيا مع تطلعات ولاة الأمر يحفظهم الله وتلبية لاحتياجات المواطنين، وأن نحقق المفهوم الصحيح لشعار المريض أولا. ما تقوم به الهيئة السعودية للتخصصات الصحية من دورات تدريبية وتعليم متخصص يصب في الهدف الاستراتيجي الذي تتطلع له وزارة الصحة، والتي تطمح لرفع كفاءة الأطباء وزيادة نسبتهم الضئيلة في وزارة الصحة. وحمل الدكتور عبد الله الربيعة وزارة التعليم العالي مسؤولية زيادة عدد القبول في الجامعات. أيها الحفل الكريم، إن الإنجازات الصحية التي يشهدها القطاع الصحي في عهد خادم الحرمين الشريفين من انتشار المدن الطبية وتوسع في عدد كليات الطب في مختلف مناطق المملكة، والإنجازات الطبية الرائدة لأطبائنا تعكس ما يحظى به هذا القطاع من لدن خادم الحرمين الشريفين وحكومته الرشيدة. وفي هذا اليوم المبارك نشهد إنجازاً يعكس حجم هذا التقدم الهائل في أحد مجالات الحياة الهامة، وهو المجال الصحي،
حيث تحتفل الهيئة السعودية للتخصصات الصحية بتخريج الدفعة 15 من الأطباء وأطباء الأسنان والصيادلة والقبالة والتمريض الحاصلين على شهادة الاختصاص السعودية، ومن بينهم ولله الحمد عدد كبير من الدول الشقيقة، ليبلغ العدد منذ إنشاء الهيئة ما يزيد عن 4200 خريجاً وخريجة في أكثر من 47 اختصاصاً صحياً. اكتسب الخريجون بذلك الكثير من العلوم والمهارات لينضموا لمن سبقهم من زملائهم ليشاركوهم خدمة دينهم ثم مليكهم ووطنهم. قبول في الجامعات تابع لوزارة التعليم العالي، وهم يقومون بجهود كبيرة جدا. مجلس التعليم الأعلى بتوجيهات خادم الحرمين الشريفين، هنالك كما يعلم الجميع توسع كبير في عدد الجامعات والكليات الصحية، وإن شاء الله نقطف ثمارها في هذه الهيئة السعودية للتخصصات الصحية إن شاء الله. تخريج 95 طبيبا وطبيبة مبتعثون من خارج المملكة للدراسة في الجامعات السعودية يعد قفزة نوعية ودليلا قاطعا على جودة التعليم في المملكة. في الحقيقة التدريب الآن في السعودية بالخاصة في المستشفيات السعودية أصبح من التدريبات التي تضاهي الدول المتقدمة في العالم الطبي، والآن أصبح أغلب الشهادات في التخصصات تبع الهيئة السعودية للتخصصات الصحية معترف فيها في دول العالم، ويستطيع الإنسان إذا حصل على هذه الشهادات أن يكمل دراسته في الدول الأوروبية ودول أمريكا الشمالية. الحقيقة التدريب الآن الكفاءات التي قامت بتدريب هؤلاء الأطباء وهم أغلبهم من خريجي البوردات الأمريكية والكندية، وبالتالي أتوا بكفاءات تدريبية وأتوا ببرامج تدريبية حديثة وبتوفر جميع الأجهزة والاحتياجات التي يحتاجها المدرب، وأشرف عليها كفاءات وطنية نفخر بها. ونحمد الله أننا الآن قد حصلنا على الشهادة وقد حصلنا على أغلب التدريب الذي نتمناه. اليوم طبعا كلنا نفخر بتواجدنا في المركز الملكي فهد الثقافي بتخريج الدفعة 15 من الهيئة السعودية. اليوم طبعا يوم عظيم بالنسبة لكل طبيب، يوم لا يوصف، شعور جدا رائع. اليوم نقطف فيه ثمار عدة سنوات من الجهد والعمل والمذاكرة والمدارسة. كل زملائي اللي قابلتهم اليوم لديهم شعور سعيد جدا بهذا التخرج. أقل شخص قد يكون أمضى ما يقارب 4 إلى 5 سنوات، بل أن البعض مع تخصصات دقيقة وصل إلى 8 إلى 10 سنوات. سنوات طويلة جدا جدا من الجهد والتعب، لكن كلها تنسى في هذه اللحظات، في هذا اليوم الجميل الرائع. شعور صعب وصفه بكلمات قليلة، شعور جدا رائع. الأروع من ذلك عندما تجد كل الزملاء وهم في فرحة غامرة بهذا اليوم العظيم. طبعا شخصيا كان لي الشرف بالعمل مع كثير من الزملاء اللي تخرجوا اليوم، ومضينا سوينا عدة سنوات في أروقة المستشفى والمناوبات والعمليات. طبعا هذا مفخرة لكل مواطن سعودي سواء طبيب أو غير طبيب، أن هذا اليوم اللي تكون المملكة العربية السعودية مصدر لإصدار العلم للدول الأخرى. فخر لنا جميعا. كذلك نعتز بهؤلاء النخبة من الأطباء الذين بلا شك كانوا نخبة في أوطانهم، فلذلك تم ابتعاثهم من المملكة العربية السعودية. فأعتقد أن مفخرة لكل الطرفين، لنا ولهم جميعا.